يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكري الجلالة. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى من الله هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في صحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الكيك بالمول العجيب على هذا الشكل هذا. عندنا تقريبا 3 ديال البيضات، نص كاس ديال الماء، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، نص كاس ما بين عصير الحامضه والماء، وعندنا تقريبا 4 ديال الدقيق من نوع ممتاز، عندنا واحد شاصي فاني وجوج خمارات. غادي ندوزو نخلطوا المقادير ديالنا. ها نتوما معايا. غادي ناخذوا بول، غادي نديرو فيه البيض، غادي نطربو واحد شويه، غادي نزيدو عليه الزيت، نعاودو نطربو عاوتاني واحد شويه بحال هكايا. غادي نزيدو عليه سنيده، غادي نطربو عاوتاني مره اخرى. غادي نزيدو عليه نص كاس ديال الماء، غادي نزيدو عليه الحامض، نطربو مره اخرى عاوتاني بحال هكايا. نزيدو عليه شاصي ديال الفاني، نطربو عاوتاني مره اخرى. ممكن تضاعفوا جوج حبات ماشي مشكل، جوج حبات ديال شاصي ديال الفاني ممكن تزيدوهم ماشي مشكل. بعد ما نسجم ليا هذا الخليط هذا، دابا غادي نحاول ندخل داك الدقيق شويه بشويه. هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي نحاول ندير خمارات مع الدقيق، نحاولوا نضربوا عاوتاني بشويه بشويه حتى ينسجم ليا هذا الخليط هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا نحاولوا نطربوا مزيان هذا الخليط هذا حتى ينسجم لينا. غادي نزيد تقريبا واحد شويه ديال الدقيق، هي شويه تمن جوج ديال المعلقات تقريبا. هانتوما كيف ما كتشوفوا نحاولوا نطربوه مزيان. مازال الخليط خفيف واحد شويه، نزيدو عاوتاني شويه ديال الدقيق حتى يولي لنا ما بين وبين. تقريبا زدت تقريبا واحد المعلقه تقريبا هكاك. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتا الخليط كيفاش كيجي. هانتوما البنات نحاولوا نطربوه مزيان. بالنسبه لهذا الخليط هذا راه كيجي خفيف، ما كيجيش ثقيل وما كيجيش خفيف، ما بين وبين.
هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا الخليط ديالنا ها هو واجد. المهم خليكم معايا، غادي نحاول نجيب المول اللي غادي نديرو فيه، نكونوا دهنا بشويه ديال الزيت. المهم خليكم معايا. هانتوما البنات بعد ما جبت المول هنا دهنته بشويه ديال الزيت. هانتوما كيف ما كتشوفوا ممكن تدهنوه بشويه ديال الزبده ماشي مشكل. دابا غادي نفرغ فيه هاد الكيك ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا سمحوا لي نجيب سباتشي. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا غادي نحاول نديرو في الفرن، من بعد غادي نرجع معكم. المهم غادي نخشي في الفران مده ديال تقريبا ديال على حسب 10 ديال الدقائق تقريبا. المهم هانتوما غادي يبان لكم الكيك ديالكم كيطيب، غتخرجوه من الفران ماشي مشكل. المهم خليكم معايا. هانتوما خواتاتي بعد ما درت الكيكه ديالي طيب، دابا غادي ندوز نحضر واحد الكريمه اللي غادي نديرها في الوسط ديالها. عندنا تقريبا 2 معالق ديال النشا، نص كاس ديال الماء، واحد عصير حامضه متوسطه، عندنا الروح ديال النكهه ديال الحامض، وعندنا جوج معالق ديال سنيده. دابا غادي نديرو هنايا الماء وغادي نزيدو عليه الحامض وغادي نزيدو عليه سنيده وغادي نزيدو عليه هاد النكهه ديال الحامض. هانتوما كيف ما كتشوفوا وغادي نزيدو عليه النشا وغنديرو هاد الخليط هذا فوق البوطه ديالنا تيعقد واحد شويه، ومن بعد غادي نحيدوه، غادي نحتفظوا به مباشره. من بعد ما نخرجوا الكيكه ديالنا من الفرن غادي نصبوا عليه هاد الكريمه هادي. غادي نحاولوا نطربوها مزيان حتى ينسجم هاد الخليط هذا. من بعد غادي نديروه فوق البوطه. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نديروه فوق النار، من بعد غادي نرجع معاكم، خليكم معايا. هانتوما خواتاتي بعد ما طابت ليا الكيكه ديالي بهذا الشكل هذا، دابا غادي ندوز نقلبها هنايا في الطبسيل. خليكم معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هانتوما كيف ما كتشوفوا انا قلبتها هنايا في الطبسيل. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. وبالنسبه للكريمه اللي سبق لي شاركت معاكم، هانتوما راه كتجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندوز نصبها هنايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا اخواتاتي نحاول بشويه بشويه ما نخليهاش تسيح ليا على الجوانب.
هانتوما كيف ما كتشوفوا اخواتاتي كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندوز نزينها. هانتوما كيف ما كتشوفوا اخواتاتي غادي نزينها بحبيبات ديال البافو. هانتوما عين الجوانب غادي نحاول نديرهم غير في الجوانب. شويه بشويه. منقولش لكم راه تبارك الله كتجي غزاله وما شاء الله لذيذه بزاف، سيرتو ملي كنديروا فيها ديك لاغوم ديال الحامض راه ما شاء الله كتعطيها واحد النكهه زوينه بزاف. المهم غادي نبقاو مستمرين، من بعد غادي نرجع معكم، خليكم معايا. هانتوما اخواتاتي هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا بعد ما زينته بالبافو وزينته لي طرونش ديال الحامض. هذا هو الشكل النهائي ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله تستافدوا منه، وما تبخلوش عليا باللايكات وديروا لايك وتابونوا عندي في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.